إن هدية سرها يا شهيد وعالمي ناس منسى يا شهيد عالمي يا شهيد يا ريماما pues maneno yo tengo فمن هديها يا شهيد يا إمامي أولين وآخرين بيانا خداس بد مسيحون لا سفياب يا شهيد آمين بد مسيحون لا سفياب يا شهيد هلق بكامي حلب دمي الناس تون جوكس كربلا همين عباس لا
आल मोहम्मद सल्लल्लाहु